السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هو أفضل 10 عروض سمر سلام في التاريخ. طبعا بما إننا داخلين ومقربين على سمر سلام، فقلت حبيت إن أنا أعمل فيديو أفضل 10 عروض سمر سلام في التاريخ، ومش بس يعني التقييم مش على المباريات اللي في العرض سواء كانت كويسه او لا، هو التقييم على العرض ككل، ايه اللي حصل فيه بالاجمال، باللي حصل بعد المباريات، بالحاجات المثيره اللي حصلت في العرض نفسه، انما مش بجوده المباريات او بالمباريات اللي كانت موجوده في العرض سواء كانت قويه او لا. هو تقييم العرض ككل شامل. فخلينا نبدا في ترتيب من رقم 10 لرقم 1. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. ونبدا بالمركز العاشر وهي سمر سلام 2015. طبعا سمر سلام 2015 شفنا فيها مباراه عاده لمباراه الماتش ما بين اندرتيكر و بروك ليزنر، ودي كانت اعاده لمبارياتهم لماتشهم في سمر في راس المنيا 30. عملوا مباراه ممتازه بينهم الاثنين في سمر سلام، وبروك ليزنر معروف ان هو اكتر واحد ظهر في عروض سمر سلام اصلا، يعني فبيتسمى مستر سمر سلام من الموضوع ده. عملوا ماتش كويس، وشفنا كوميديا ما بين في الماتش ما بينهم، وشفنا برضو في نفس العرض ده كان في مباراة بين سيس رولينز ضد جون سينا، وشفنا تدخل من الكوميديان جون ستيوارت اللي كلف جون سينا الماتش ويخلاه ان هو يخسر الماتش. فكان سمر سلام كويسة، ودي أحدث عرض من عروض سمر سلام موجود معانا في القائمة النهاردة. كل اللي هيجي بعد كده أقدم من سمر سلام 2015. نروح بعد كده المركز التاسع وهي سمر سلام 2011. طبعا العرض ده كان أثناء التوهج والشكل الجامد اللي كان عامله سي ام بانك في الدبليو دبليو اي قبل ما يغادر الشركة. طبعا ساعتها كان في مباراة بين سي ام بانك ضد جون سينا على لقب الدبليو دبليو اي تشامبيونشيب، وعملوا مباراة ممتازة على الرغم من ان سي ام بانك فاز في المباراة وخرج منتصر منها، لكن جاله ضربة من ورا ظهره ما كانتش متوقعة، وهو كيفن ناش ضرب سي ام بانك، ودخل البرتو ديل ريو وصرف حقيبة الماني ان ذا بانك على سي ام بانك علشان ياخد فرصة او يلعب مباراة على اللقب. بغض النظر عن المين ايفنت، كان في برضه مباراة اخرى في العرض نو هولدز بارد بين راندي اورتن ضد كريستيان، وكانت مباراة يعني سرقت العرض بصراحة من جمالها. فكان عرض ما يتنسيش وتقدر تتفرج عليه في اي وقت تاني عادي ومش هتزهق. ونروح بعد كده للمركز الثامن وهي سمر سلام 1992. طبعا سمر سلام دي اتلعبت في لندن في استاد ويمبلي، واتسجلت قبل العرض ما يتذاع، وده يعني مش معروف حاليا، لان معروف حاليا ان العروض بتتذاع مباشر، انما العرض ده اتسجل قبل ما يتعرض. شفنا فيها مباراة يعني ما تتنسيش بين بريت هارت ضد بريتش بولدوج، والماتش ده من ضمن كلاسيكيات تاريخ دبليو دبليو اي، ومن اكتر الكلاسيكيات اللي مشهوره في مباراه دبليو دبليو اي. معروف لغايه دلوقتي المباراه دي، يعني من كتر ما هي كانت ماتش ما يتنسيش. وشفنا اللحظه المؤثره بينهم بعد ما حضنوا بعض بعد الماتش ما خلص. شفنا برضو مباراة على لقب دبليو دبليو اي بين ذا التيميت وورير ضد راندي سافيج، وشفنا مستر بيرفكت وريك فلير. فكان عرض كويس جدا، بالذات انه في لندن، وده سلط الضوء جامد على العرض ده، وخصوصا ان سمر سلام معروفة من اكتر او من اكبر العروض الموجودة في المصارعة. نروح بعد كده المركز السابع وهي سمر سلام 2013. طبعا العرض ده متميز بيه مباراتين هما اللي بارزين في العرض. باقي المباريات كانت كويسه بس مش بنفس قدر المباراتين دول. المباراه الاولى وهي بروك ليزنر ضد سي ام بانك، وكانت القصه ساعتها بتتمحور حول بول هيمن كان في النص ما بينهم، ومباراه خلت سي ام بانك يظهر قوي على الرغم من انه خسر في النهايه، بس فضل ظاهر كقوي، ان هو قوي وما خسرش المومنتم بتاعه او ما خسرش القوة بتاعته اللي كان داخل بيها للمباراة. أما المباراة الثانية كانت بين جون سينا ضد دانيال براين على لقب دبليو دبليو اي، وفاز دانيال براين بالمباراة دي، وكان الكل ما يقدرش ينسى اللحظة دي لدانيال براين في مباراة على اللقب. شفنا برضو في العرض
صرف راندي اورتن لحقيبه الماني ان ذا بانك، فده ضاف اكيد للعرض. فهم دول كانت ابرز الحاجات اللي موجوده في العرض. في اكيد مباريات تانية بس دول ابرز الحاجات اللي موجوده وكان لازم يكون موجود معانا في القائمه. نروح بعد كده المركز السادس وهي سمر سلام 2008. على الرغم من ان المباريات اللي كانت متحدده للعرض ده ما كانتش اقوى حاجه، لكن شفنا المين ايفنت مباراه هيل ان سيل بين اندرتيكر ضد ايدج، واللي عملوا مباراه ممتازه نهت العداوه بتاعتهم بشكل رائع ومثالي. شفنا برضو مباراه قويه جدا بين جون سينا ضد باتيستا، واللي نهاها باتيستا بالباور بومب الرائع منه وفاز باتيستا بالمباراه. شفنا عرض لكريس جيريكو وهو هايلايت ريل، واللي خلى العرض ده ما يتنسيش ان هو كان مستضيف شون مايكلز ومراته الحقيقيه، وكريس جيريكو ضرب مرات شون مايكلز عن طريق الغلط اكيد بين او ضربها بعدها مش على طول، يعني بعدها بكام ثانيه لقينا ان وشها يعني بيتنفخ، وده ادى على طول لي ان كان فعلا ضربه حقيقيه. فدي من ضمن العروض اللي ما تتنسيش في سمر سلام. نروح بعد كده للتوب 5. ورقم 5 معانا هي سمر سلام 2000. كان المباراة المين ايفنت ساعتها مباراة تريبل ثريت او مباراة ثلاثية على لقب ال WWE، كانت بين ذا روك وتريبل اتش وكيرت انجل، لكن كيرت انجل اتصاب بارتجاج في المخ قبل بدء المباراة وخلى الماتش ما بين الاثنين فقط، فده خلى الماتش يبقى احسن اكيد ان تم تسليط الضوء عليه اكتر. شفنا برضو مباراة تانية في العرض على لقب الهارد كور تايتل او لقب الهارد كور بين شين ماكمان ضد ستيف بلاكمان، وشفنا وقوع شين ماكمان من على بعد 25 متر ونزل بعدها على طول ستيف بلاكمان عليه بكوعه، فكان لحظة ما تتنسيش. شفنا برضو أول مباراة لTLC في التاريخ كانت في العرض ده، وكان في مباراة 2 out of 3 falls بين كريس جيريكو ضد كريس بنوا، فكان عرض مش سيء، كان عرض كويس. واصلا الفترة دي كان الروستر بتاع WWE مليان نجوم وما كانوش محتاجين حد بصراحة. نروح بعد كده الرقم 4 وهو سمر سلام 1998. طبعا ده في عصر الاتيتيود ايرا، وكان ساعتها مباراة المين ايفنت بين ستون كولد ستيف اوستن ضد ذا اندرتيكر، وستون كولد ستيف اوستن كان ساعتها اشهر نجم في الدبليو دبليو في تاريخها كله، كان ساعتها حصل على شعبية رهيبة. شفنا المباراة بينهم كانت مش على قد التوقعات، لكن العداوة ككل كانت ناجحة قبل العرض بأسابيع. شفنا مباراة سرقت العرض وكانت الأبرز في العرض بين ذا روك ضد تريبل اتش، كانت مباراة سلالم، فالمباراة دي سرقت العرض، فكان عرض كويس على العموم يعني. وكان العرض ده بيتلعب في ماديسون سكوير جاردن، واللي معروف ان اي عرض دي WWE بيتلعب في الارينا دي او الاستاد ده بيكون يعني عنده صيت كبير وشعبيه كبيره، فكان عرض جيد وحطيته رقم 4. نروح بعد كده للتوب 3، ورقم 3 معانا هي سمر سلام 1997. طبعا العرض ده هو كان بمثابه تغيير في المصارعه، لان بدات تتحول من المصارعه الكورني او اللي هي مثلا يعني سخيفة لمصارعة عدوانية وأكثر شراسة. طبعا شفنا مباراة قفص بين تريبل اتش ضد مان كايند، وكانت مباراة ممتازة. وشفنا المين ايفنت في العرض ده كان بين ذا اندرتيكر ضد بريت هارت، وكان الحكم الخاص للمباراة هو شون مايكلز. شفنا ماتش محدش يقدر ينساه بين اوين هارت ضد ستون كولد ستيف اوستن، واللي في الماتش ده اوين هارت جه يعمل تومب ستون على ستون كولد ستيف اوستن وعمله بشكل غلط، واللي كان هيغير يعني مسيرة ستون كولد للأبد بسبب ان هو كان هيتصاب بالشلل في الحركة الغلط دي. فمن افضل العروض الموجوده في سمر سلام. نروح بعد كده للمركز الثاني ورقم 2 هو سمر سلام 2002. طبعا في ناس كتير بتعتبر سمر سلام 2002 هي افضل سمر سلام بالنسبه لهم، وعندهم حق بصراحه لان عرض كويس جدا. شفنا فوز بروك ليزنر على ذا روك في مباراه على لقب WWE تشامبيونشيب، وشفنا المباراة الافتتاحية بتاع العرض كانت مباراة سريعة سريعة الحركة بين كيرت أنجل ضد ري ميستيريو. شفنا مباراة بين إيدي جاريرو ضد إيدج،
والمباراه طبعا اللي ما تتنسيش بين شون مايكلز ضد تريبل اتش، فكانت مباريات كلها كويسه وعرض ما يتنسيش. ففي ناس كتير بتقول ان ده افضل عرض في سمر سلام. ونروح بعد كده المركز الاول وهي سمر سلام 2005. دي من اكتر سمر سلام اللي اندر ريتد في تاريخ سمر سلام كله، ولان ساعتها كانت المباريات كلها عباره عن يعني نجوم مواهب صاعدين، واللي هم اصلا يعني اسسوا الدبليو دبليو اي حاليا، يعني هم من النجوم حاليا، لكن ساعتها ما كانوش لسه مشهورين قوي. فعشان كده ساعتها ما كانش حد بيبص دي سمر سلام دي بقوه، انما دي من اكتر السمر سلام اللي ممكن تلاقي ناس بتتفرج عليها حتى الان، فلان حصل فيها احداث كتير. طبعا اللي بيميز السمر سلام دي ان كل مباراه من المباريات اللي فيها كان وراها قصه رائعه، وكل قصه كانت قويه. فشفنا في السمر سلام دي مباراه بين ايدي جاريرو ضد ري ميستيريو، واللي كانوا بيلعبوها على مين الاب الحقيقي لدومينيك ميستيريو، او مين اللي هيبقى ليه صاحب الحضانه بتاع الطفل ده. وشفنا طبعا كانت مرات ري ميستيريو واقفه جنب الحلبه وبتتفرج، فمن ضمن المباريات اللي مش هتتنسي. شفنا برضو ماتش بين شون مايكلز ضد هولك هوجن، وكان ماتش رائع بينهم. فدي اكتر سمر سلام زي ما قلت ناس بترجع تتفرج عليها، علشان النجوم اللي كانوا موجودين ساعتها ما كانوش نجوم ساعتها، بس دلوقتي نجوم. فدي تعتبر يعني قويه حاليا، وتعتبر دفعه للمستقبل يعني. فدي من اكتر السمر سلام اللي يعني بنت نجوم للمستقبل، مش بس ان ناس او نجوم كبار يلعبوا بعض وخلاص. فعشان كده اخترتها رقم 1، وحبيت ان انا يعني اسلط الضوء عليها بسبب ان هي يعني اعتقد اندر ريتد بين سمر سلام اللي عروض سمر سلام الثانيه. فبس دي كانت قائمتي لافضل عروض سمر سلام في التاريخ. لو في عرض انا ما قلتوش يا ريت تكتبوا لي في التعليقات، واتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.